لقيتهم. هلا هذا هو سعيد النصبة؟ إيه من كثر ما حكوا حطوا قلت لحالي رح تاخذ وائل كفوري بذاته، على قامته. إيه والله منظره بكشيش البدن. ولك حبيبتي هذا وكثير عليها، بكفي بعدين عنده بيت. بعدين حبيبتي ليكي الرجال ما بيعيبه الا جيبته. بالله شو؟ قال يا اخذ القرد على ماله، بكره بيروح المال ويصفى القرد على حاله. لك ليكي ليكي المحورة شلون عم تتغمى له، يخرب بيتها تقولي إلها سنة بتعرفه. قلت لها. ايه يا ام عمر، بإذن الله بإذن الله إذا نلنا الرضا نحن مستعجلين كثير، وأنا شايفة ابني عبود يقبر قلبي يقبر قلبي طاير عقله بالمحروسة بنتك. الشغلة ما بدها وقفة، بدي لبس الخاتم بكرة. شو قلتي يا ماما؟ بدك تقبري قلبي يا ام عبود، والله انت على العين والراس، وعبود كمان ما شاء الله ما بيتعيب، بس ولو انه عارين شعراته على بكير، والله عاطي اكثر من عمره، مو مبين ابنك بنوب، مبين كانه جوزك.